أوفول قامت بواجبها تجاه الأكاديميات العمانية المشاركة في البطولة الخارجية. الأكاديمية توجه رسالتين مهمتين: الأولى لمدربي المصنع الخابورة للناشئين، والثانية للاتحاد العماني لكرة القدم. لاعبو الفريق البرتقالي أثبتوا روح الانتماء وشرف الارتقاء لتمثيل الوطن. الأكاديمية تفتح النار على المنظمين بدبي. السلام عليكم ورحمة الله، وأهلا بكم جميعا في قناة الأكاديمية الرياضية. من لا يشكر الناس لا يشكر الله. شكرا لمؤسسة أوفال، وتحية شكر وتقدير لفادي قطار أحد أبرز الشخصيات بالمؤسسة والمشرفة على البطولة. والشكر موصول أيضا لنبيل أبو فخر المدير الإداري للمؤسسة على الجهود المبذولة في تنفيذ الوعود بمشاركة الأكاديميات العمانية في البطولات الخارجية. وجاءت مشاركة هذه الأكاديميات بعد حصولها على المراكز الثلاثة الأولى في بطولة أوفال الماضية للفئات المختلفة، لتضمن مكانها في البطولة والمشاركة في السوبر ليج الإماراتي العماني وبطولة النخبة للأكاديميات. وحقيقة قام هؤلاء الأشخاص بإرسال عدد من موظفي أوفال إلى دبي، وذلك من أجل تهيئة جميع الظروف وتوفير سبل الراحة للاعبين والأجهزة الفنية والإدارية بهذه الأكاديميات. عادت أكاديمية حمدان سعيد من المنافسة الخليجية على كأس السوبر الإماراتي العماني لكرة القدم للأكاديميات تحت 17 سنة بنتائج مشرفة. بطولة ولدت من رحم التعاون الرياضي بين الإمارات وعمان، والتي استضافتها ملاعب العشب الصناعي بند الشبع بدبي قبل أسبوعين، في مشهد يعد بالكثير من الإثارة والتحديات في بطولة خليجية لكنها بنكهة أوروبية وبمشاركة أندية إماراتية قوية وبصبغة أفريقية. وكانت علامة بارزة وفارقة في المستوى والإمكانيات في هذا الحدث الخليجي وبهذا الحجم الاستثنائي، حيث تقاطعت الطموحات واشتعلت المنافسة على كأس السوبر ليج والنخبة بدبي بين أكاديمية برشلونة ونادي النصر الإماراتي المدجج بلاعبين من كوريا وكندا وأفريقيا، لتبقى البطولة لساكنيها. وعندنا تبدأ الحكاية للوقوف على أهم الأحداث الكروية للبطولة. الإمارات العماني مرحب بأكاديمية حمدان سعيد من مملكة عمان. أكاديمية حمدان سعيد تعرضت للظلم في توقيت جدول المباريات، حيث لعبت المباراة الأولى أمام أكاديمية محترف، وبعدها ب5 دقائق فقط لعبت المباراة الثانية ضد أكاديمية برشلونة. وهنا أصل الحكاية، فكيف يستطيع الفريق أن يلعب مباراتين متتاليتين دون أن تمنح للاعبيه فترة راحة كافية، بينما تمنح لفريقي المحترف وبرشلونة راحة أكبر وساعات أكثر وهما في نفس المجموعة؟ وبصراحة تعاملت اللجنة المنظمة بدبي مع هذه الأكاديمية بطريقة مبيتة ومسيسة ولا يمكن السكوت عنها، حيث فقدت الحياد وتحولت إلى أداة نفوذ خدمت بعض الفرق على حساب العدالة والمنافسة الشريفة في كرة القدم. فكانت قرارات منحازة وواضحة، ومصالح تدار من خارج المستطيل الأخضر، ومن داخله تدار بالعلاقات والترضيات لا بالعدالة والكفاءات. فأين النزاهة وأين المساواة؟ لكن رغم كل ذلك استطاع الفريق البرتقالي من مرافقة فريق برشلونة القوي إلى الدور ربع النهائي للبطولة بعد الفوز على فريق المحترف 6-0 والخسارة بصعوبة من أكاديمية برشلونة 0-1، والتي تضم في صفوفها لاعبين أسبان ومن جنسيات أخرى. أحبك يا عمان، كل يوم يقول أحبك يا عمان، يا عمان يا عمان، والله ما فيه مثلك يا عمان والله. وتعد هذه الخسارة الأولى للفريق البرتقالي في عام 2025، حيث لم يسبق له أن خسر من قبل في أي مباراة على صعيد مشاركاته الرسمية في جميع البطولات، قبل أن يختتم الفريق البرتقالي مبارياته بالتعادل 2-2 أمام أكاديمية الستار، مسجلا 8 أهداف في البطولة واستقبل 3، وغادر بشرف في اليوم الثاني من دور ربع النهائي للبطولة بركلات ترجيحية 5-4. فهذه الأكاديمية لا تتوقف عند محطة ولا يوجد لها حجم ولا سقف رغم كل الظروف التي أحاطت بها، والتي سنكشف عن بقية تفاصيلها في التقرير التالي. إن البطولة الخارجية لأكاديمية النخبة
التي شاركت فيها أكاديمية حمدان سعيد الرياضية تحت 17 سنة بدبي للنسخة الأولى، هي فرصة للاعبين الناشئين من أجل توسيع شغف المنافسة والتحدي وصناعة روح الانتصار بين البلدين عمان والإمارات، ومشاركة أندية إماراتية قوية وأكاديميات محلية وأوروبية. وأعتقد أنه حلم لكل اللاعبين الصغار، لكن هذه البطولة كشفت الكثير، وهن رسالتين: الأولى للجهازين الفني بنادي المصنع والخابورة للناشئين، والثانية للاتحاد العماني لكرة القدم، حيث كان على الناديين السماح للاعبي الأكاديمية الثلاثة بالمشاركة مع ممثل الوطن في البطولة الخارجية، وكان على هذه الأندية أن تبادر بهذه الخطوة وأن تسير الأمور بصورة مرضية لتأكيد دورها في تعزيز الشراكة الرياضية مع هذه الأكاديمية وغيرها في صناعة جيل واعد من المواهب العمانية، حيث أن تمثيل الكرة العمانية خارجيا هو شرف للجميع. لكن وللأسف الشديد وقف الجهاز الفني للناديين المصنع والخابورة عائقا أمام الأكاديمية، ولم يتعاون معها على مشاركة أبنائها الثلاثة القادمين من الأكاديمية بولاية السويق إلى الناديين بدون شروط أو عقود، 2 منهم في نادي المصنعة والآخر في نادي الخابورة. وبعيدا عن العاطفة، كان هؤلاء الصغار يستحقون المشاركة في البطولة الخارجية عطفا على جهدهم ومساهمتهم الفنية في صناعة الإنجاز مع الأكاديمية التي توجت ببطولتين تاريخيتين، بطلا لدوري عمان لأكاديمية أوفال وبطلا لبطولة كأس العرب الدولية، فالأولى صنعت التاريخ والثانية كتبت المجد، وبذلك انفردت هذه الأكاديمية عن غيرها في السلطنة لعام 2025. ونذكر هنا بأن الأكاديمية لا تقوم بطلب استعانة بلاعبين جدد من هذه الأندية، وإنما بادرت إلى عودة أبنائها اللاعبين الثلاثة للمشاركة في بطولة تحمل اسم السلطنة، واللاعبين هم المخرجات الأكاديمية الذين ترعرعوا فيها وتأسسوا معها، وهي التي قامت بصقلهم وتطويرهم خلال السنوات الماضية وبمشاركتهم في البطولات الرسمية والقارية إلى أن وصلوا للجاهزية التامة الفنية والبدنية. والغريب في الأمر أن هذه الأندية استفادت كثيرا من هذه الأكاديمية ومن لاعبيها دون أن تكلفها شيئا أو تتعب على تكوينهم، ومع ذلك طالب هؤلاء اللاعبين بأنفسهم وبطريقتهم الخاصة من مدربين الناديين للسماح لهم بالمشاركة مع الأكاديمية، لكن تم الرفض رغم كل المحاولات، مما أغلقت الأبواب عليهم وأطفأت الأنوار في وجوههم وتبخرت أحلامهم، وكانوا يحلمون بهذه البطولة ويستعدون لها منذ فترة طويلة، لكن ما كل ما يتمناه اللاعب الناشئ في هذه الأندية يدركه. وحقيقة أن مثل هذه الفرص والبطولات قد لا تتكرر مرة أخرى لهؤلاء اللاعبين، وكان على هذه الأندية أن تكون مساندة ومحفزة لهم، وأن تغرس فكرة عند الأجيال أن تمثيل الوطن واجب للصغار والكبار، وعلى هذه الأندية أن تتبع مسارا مشابها في التعامل والمرونة مثل ما تتعامل به الأكاديمية تجاه لاعبيها لكي يرتقي الانتماء الوطني بروح الفرح الكروي. فإن رد الجميل للاعبين الصغار أم غابت المنظومة الرياضية أو فقدت الروح التحفيزية أم طغت المصلحة المحلية على حساب المصلحة الوطنية أو أغلقت الصفحة على الجميع دون نقاش، فعلى الأجهزة الفنية بنادي المصنع والخابورة للناشئين أن تتخلى عن هذا الفكر، لأنه لا يخدم الكرة العمانية بتاتا ولا يساعد في تطوير المواهب الكروية إطلاقا. لكن السؤال الأخير الذي بقي معلقا في الهواء: هل هذا التعامل مع الأندية تجاه لاعبي الأكاديمية القصر صحيح؟ ولماذا تم منعهم عن المشاركة مع الفريق الذي يمثل الوطن خارجيا؟ وهل هذا الشبح سيظل يطارد لاعبو الأكاديمية الصغار في كل نادي يذهبون إليه؟ أم هي حالة نادرة واستثنائية في هذا الناديين؟ بصراحة هذا الأمر محير جدا، فما أصعب أن تسمع ناشئا منهم يقول بعد ضياع فرصة المشاركة: الجسد والروح في عمان والتفكير مع الأكاديمية في دبي. نعم، هذا الذي ذكره لاعب الأكاديمية ابن 14 ربيعا، والذي لم تكتمل فرحته برفقة زملائه بعد القرار المؤلم في عدم المشاركة مع فريق الأكاديمية ممثل الوطن. وهنا لا يمكن أن نتجاهل ذلك الصوت البريء الذي لا يطلب مبلغا أو مكافأة من النادي، لكنه طلب منح الفرصة لمدة يومين فقط لتمثيل الوطن باسم الأكاديمية. ذلك النداء ليس كلمة، هو وطن صغير يسكن صدره، وهو في الحقيقة يقول لنفسه: لماذا لم يكتمل حلمي وممثل الوطن يناديني؟ لماذا لا أشارك مع فريقي في هذا المشهد الرياضي الخليجي؟ لماذا تقسى علينا النفوس
ولماذا تعاندون الظروف؟ في إشارة منه أن الحس الوطني يدفعه بكل جوارحه في تلبية النداء، وكان صادقا بمشاعره، ويعلم أن زملائه بالأكاديمية كانوا وما زالوا وسيظلون يقبلون شعار الوطن الذي ينتمون إليه قبل أن ينظرون للون النادي الذي يلعبون فيه، لطالما أن المشاركة باسم عمان، فإن اسم الوطن أسمى من أي اسم. نعم، الأكاديمية لا تجد تفسيرا لعدم السماح للاعبيها الثلاثة للمشاركة في البطولة الخارجية، مؤكدة على أهمية الظهور المشرف وتقديم مستوى فني يعكس تطور كرة القدم للأكاديميات العمانية، وإبراز صورة مشرفة تعكس حجم الجهود المبذولة في دعم المواهب الناشئة. لكن موقف منع اللاعبين جعل الأكاديمية في موقف محرج للغاية قبل البطولة بساعات قليلة، وهذا الأمر غير مقبول، لأن هؤلاء اللاعبين يشكلون ركيزة أساسية ويمنحون دفع معنوي كبير للفريق، وكذلك يصنعون مع الفريق البرتقالي الميت في البطولات الكبرى. لكن قرار هذه الأندية بالرفض كسر خواطر الصغار وحرمهم من المشاركة في البطولة الاستثنائية، وبذلك أربك حسابات الأكاديمية التي تندرج تحت اسم ومظلة الاتحاد العماني لكرة القدم رسميا، وبالشكل والمضمون مثلها مثل باقي الأندية والمنتخبات العمانية. فعلى الاتحاد العماني الوقوف على هذا الحدث ومن دراسته والنظر فيه، لأنه مشروع وطن في المنافسات الخارجية. إذا أراد الاتحاد من الأكاديمية تمثيل السلطنة في البطولة الخارجية مستقبلا، إلا إذا كانت في العالم هناك كرة قدم وعندنا كرة قدم مختلفة، أو المنظومة العمانية بها خلل لا يمكن إصلاحه. كل هذه التساؤلات في انتظار من سيجيب عليها. وقبل الختام، تؤكد هذه الأكاديمية أنها تفخر وتتفاخر بأبنائها اللاعبين الذين كانوا أبطال رغم كل الأحداث المصاحبة في الداخل والخارج، وأثبتوا روح الانتماء وشرف الارتقاء مع ممثل الوطن في المشاركة الخارجية. فهذه الأكاديمية ليست عابرة، بل هي ساكنة في الذاكرة، رسمت أملا أن الراية لا تسقط، فيها الحلم يتجدد وبها الأمل يتمدد. ودمتم بسلام.